استخدام السيارة لسحب المقطورات أو العربات قد يضعف من قدرة وفعالية الفرامل، وقد يؤثر على التحكم بتوجيه السيارة. تجنب زيادة الحمل على السيارة أو المقطورة. قبل سحب المقطورة أو العربة، تحقق من سعة القطر المسموح بها، ووزن السيارة بكامل حمولتها وأقصى حمل يمكن للسيارة تحمله. في حالة تجاوز الوزن المسموح به عند سحب المقطورة، احرص على عدم تجاوز السرعة المحددة عند سحب المقطورة داخل المدن أو 100 كيلومتر في الساعة أيهما أقل. طريقة توصيل وفصل المقطورة: إذا كانت السيارة مجهزة بنظام تعليق يتحكم في ارتفاع السيارة، قم بصف السيارة والمقطورة على سطح مستو وبخط مستقيم، واتبع الإجراءات التالية. ضع جهاز التعليق على الوضع المنخفض Low. اضبط مفتاح تشغيل المحرك على وضع الإيقاف. قم بربط المقطورة. اضبط مفتاح تشغيل المحرك أو جهاز التعليق على وضع التشغيل. اختر وضع الارتفاع العادي N عن طريق مفتاح اختيار الارتفاع. قيادة السيارة أثناء سحب المقطورة على مرتفعات شديدة الميلان وفي درجة حرارة أعلى من 30 درجة مئوية قد يتسبب في ارتفاع حرارة المحرك عن الحد الطبيعي. في حال إصدار تنبيه ارتفاع الحرارة عن الحد الطبيعي، اتبع الخطوات التالية. قم بإطفاء مكيف الهواء على الفور. قم بصف السيارة في مكان آمن. إذا لاحظت تصاعد الدخان من مقدمة السيارة، ارفع غطاء المحرك بحذر بعد تلاشي الدخان. بعد التأكد من برودة المحرك، قم بفحص الخراطيم والراديتر لتحديد مصدر تسرب سائل التبريد. تأكد من عمل مراوح التبريد بشكل سليم. في حال تسرب كميات كبيرة من سائل التبريد، قم بالاتصال بوكيل تويوتا على الفور للحصول على المساعدة.